السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ يلا اللي عرف هاد المدينة يقول لي. المهم انا نعطيكم واحد شحال دقيقه، يلا قولوا لي. بعد نبداو كما جرت العاده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، على بركة الله. مهم انا بغيت نعرف، غادي ندخل les commentaires من بعد وغادي نشوف شكون اللي عرف اين مدينة وقال لي واش انه عرفها قبل ما نقولها ولا لا. المهم انا نعطيكم شوية ديال التلميحات. يعني المدينة معروفة ب les tableaux، يعني بالفن التشكيلي اكثر حاجه، يعني بالرسم اكثر حاجة معروفة بهاد المدينة بزاف بزاف بزاف. يعني في الازقه ديالها، يعني في الدريبات ديالها وداك الشيء، كتلقاو الاغلب انها هكا les tableaux، الرسم، وتتلقى فيها معروفة بزاف بالفن التشكيلي هانتوما. وفيها الازرق، وفيها الزرق بزاف بزاف في الدريبات ديالها، فيها الزرق بزاف. المهم اصيله، هذه اصيله، مدينة سياحية غزاله غزاله غزاله. يعني اللي مشى ليها المرة الاولى، واخا هي صغيرة حقيقه، يعني ماشي شي مدينة اللي نقولوا غادي كل نهار غتشوفي فيها بلاصه. هي في نهار واحد كتساريها كاملة في نهار واحد، ماشي حتى نهار واحد، غير داك غير نص نهار ونص نهار تساري اصيلة كامله. هي ما كبيراش، ولكن الا بغيتي تستمتعي بيها وتستمعي يعني بالفن ديالها وبالجماليه ديال الالوان ديالها وبداك الدفء ديالها، ديال داك اللون الازرق اللي كيعطي واحد السكون، واحد السلام، سبحان الله العظيم. ملي كتدخلي لديك الزناقي ديالهم اللي فيهم داك الابيض وداك الزرق، تتحسي بواحد ال calme، نفسيتك تتحسي بها مهادنه، كتحسي بنفسك انك واحد يعني متصالحه مع نفسك لاقصى درجه. كما كتشوفوا ها نتوما هنايا هاد الحوانت هادو. راه تنشوف لقيت راسي باني كتشد الكاميرا، كنت شديتها بيدي وقلبتها. المهم تا وليت شاده غا يدي. كما قلت لكم، معروفين هنايا، يعني الحوانت راه ماشي كيجيبوا دوك les tableaux كيجيبوهم وتيحطوهم كيبيعوهم، لا، كتلقى السيد اللي في الحانوت، مول داك الحانوت، هو جالس تيرسم ديك الساعة قدامك. شي مرة تقدر تشوف انت واقف حداه وكتشوفو تيرسم شي طابلو اللي انت بلا ما تشعر كتصدق واخدو من عنده. كما قلت لكم معروفين بالحوت، يعني عندهم دوك les restos جايين على حساب على la corniche، يعني على الخرج الطلعة القصبة، ملي تخرجوا ما تدخلوا للقوس، قبل ما تدخلوا للقوس كتلقاو تما كاينات مساتفين، بلاصة ديال الحوت، دوك les restos ديال الحوت، les snacks ديال الحوت هادو. يعني تتلقى ال resto تلقى قدامه واحد الكيبي، بيناتهم واحد الشارع واحد الكيبي، كلها les tables كلهم مقادين غير الحوت. صافي حنايا دزنا غير واحد السويعه ديال المكانه، même pas ما كاملاش، درنا فيها تبارك الله، شفنا جينا مع الغروب نيشان. وانا من محبي الغروب، يعني في المدن الساحليه، يعني كتشوفيه بخصوص من هاد البلاصة هادي، شوف كي عالية هنايا في هادي في اصيلة نيت، يعني واحد كتطلعي كما كتشوفوا نتوما كلها كتجي مع الدروج وكتطلعي كتبقاي غادا مع هاد الجناب، مع هاد السور هذا، واحد المنظر رائع. انتيا غادا ولا نتايا يعني غادي وكتستمتع بداك المنظر ديال البحر وداك الحجر والغروب. راه الدنيا عامرة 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 بزاف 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 هنايا والله. يعني باش خديت هاد اللقطات هادو، واحد الاكتظاظ راه ما نقولش لكم، راه الناس واحد حدا واحد، يعني ال portable راه هازه فوق من الناس وباش كنصور، واحد الاكتظاظ واحد الاكتظاظ. ولكن حيت وقيته ديال الغروب، يعني كلشي تيبغي يستمتع بديك اللحظه، وكتلقاي فيها بزاف الناس البرانيين، يعني ماشي غير برانيين، يعني تسمعوا البراني تقولوا les étrangers، لا، يعني الناس ولاد البلاد ولا بنات البلاد يعني، ولكن برانيين على المدينة كما حنايا نيت. كيما حنا نيت، يعني الناس العشاق اللي تيبغيو يدوزوا على اصيلة، واخا غير طليله، واخا غير سويعه المكانه، واخا غير جليسه فيها في قهيوه وتقابل مع الغروب، يعني واحد المنظر اللي غزال. كما قلت لكم معروفة بالتقليدي، هادشي ديال التقليدي وبالفن، يعني كل ما كيتعلق بالتقاليد ديالنا وبالفن ديالنا، يعني راه كتلقاه في اصيله. المهم بغيت نشارك معكم انا غير هاد كنا غير دايزين، يعني ماشي مشينا لها نيشان، داكشي علاش ما شاركتش معكم بزاف بزاف ديال اللقطات فيها. كنا غير دايزين وشاركت معكم هاد الشويه اللي درت فيه. وعاد جينا مع هاد الوقيته ديال الغروب، يعني الدنيا عامرة وبدا يبرد الحال، يعني كلشي خارج. حتى عند وسط المدينة كنت بغيت نشد لكم غير الكوتشي والدنيا كي دايرة والدوره بالكوتشي. الساعة انا ما كفانيش الوقت باش نطلع ندور فيه، يعني حدي درت دويره خفيفة وصافي كملنا طريقنا في حالنا. ها هي مدرسه، ها هي هنايا واحد الرسامه. المهم المرة الجاية اكيد اكيد غادي نمشي عندها، حيت انا يعني حشمت. ساعات قالوا لي الناس لا، ما كان عندها حتى شي مشكل انك ممكن انك تمشي تصور معاها وتهضر معاها. انا جاتني بحال الاحراج وما عرفتش شنو يعني رد فعل ديالها كيفاش يكون. صورت غير من بعيد. هذيك السيدة يعني يديها مقطوعين ما شاء الله ما شاء الله، وعندها شي طابلويات يعني للعبره للعبره، يعني وتكون قدوة لبزاف د الناس. عندها واحد الطاقة ما شاء الله كيفاش كترسم. ولكن اكيد المرة الماجيه ان شاء الله غادي نمشي وغادي نجلس معاها وغادي ندير فيديو خاص خاص غير بها. والله العظيم زعما انا يعني تنادم معايا الحال حتى فت. وعاد قال لي واحد السيد في القهوة، قال لي شوفي بنتي راه الدنيا هانيه هذيك السيدة، قال لي غير مرة اخرى اجي وجلسي معاها وجلسي وعطيها زعما جلسي بالوقت. انا ديك الساعة صافي كنت مزروبه خاصني نمشي بحالي. ايوا مرة اخرى ان شاء الله، والى فيديو مقبل. والى بقيتوا معايا حتى لهذه المرحلة ما تنساوش ال like والاشتراك وبارطاجيوه مع الحباب والصحاب باش تعم الفائدة، واللي ما عمره مشى لهذه المدينة يمشي لها ان شاء الله. ونخليكم دابا مع بعض الصور مقتطفات من مدينة اصيلة. الى فيديو مقبل ان شاء الله، خليكم تستمتعوا بهم وملقانا في فيديو اخر. واستودعكم الله والذي لا تضيع ودائعه. خليتكم على خير.